مرحبا بكم أعزائي الكرام أينما كنتم، وأهلا بكم من جديد في آخر تطورات طقس المغرب. إذا كالعادة قبل أن نبدأ هذا الفيديو نرجو من المتابعين الأوفياء دعمنا بلايك والاشتراك في القناة لكي يصل هذا الفيديو لأقصى حد ممكن وتعم الفائدة على الجميع، وشكرا. قبل أن نمر للنشرة الإنذارية التي صدرت قبل قليل، سنحلل في الأول صورة الساتيل. من خلال تحليلنا لصورة الساتيل تبين لنا أجواء غائمة بالمنطقة الشرقية أو الشمال الشرقي وشرق الواجهة المتوسطية والريف وبالهضاب العليا الشرقية، وفيما ستكون السماء غائمة جزئيا ببعض المناطق الوسطى والداخلية للمملكة، ومرور سحب أخرى استوائية من الأجواء العليا بجانب أقل من الصحراوية، لكن على العموم بدون فعالية والله أعلم. مع هذا ستبقى السماء صافية إلى قليلة السحب بباقي ربوع المملكة. وأما بخصوص الحالة الجوية المرتقبة بالمملكة ليوم غد الجمعة بحول الله، فلا جديد يذكر سوى مرور بعض السحب من الأجواء العليا بجنوب أقل من الصحراوية، وفيما ستكون الأجواء غائمة لا سيما خلال صباح يوم غد بكل من الواجهة المتوسطية والريف والمنطقة الشرقية والهضاب العليا الشرقية. مع هذا ستبقى السماء صافية إلى قليلة السحب بباقي ربوع المملكة، هذا مع استمرار طقس جد بارد وصقيع لا سيما بمرتفعات الأطلس والهضاب العليا الشرقية والريف. وفيما يرتقب بمشيئة الله في نشرة إنذارية أن يستمر الطقس البارد انطلاقا من يوم غد الجمعة وإلى غاية الاثنين المقبل بحول الله بعدد من مناطق المملكة، حيث أفادت المديرية العامة للأرصاد الجوية اليوم الخميس بأن طقس بارد متوقع بعدد من أقاليم المملكة بدرجة حرارة تتراوح ما بين ناقص 7 درجات تحت الصفر و 19 درجة، وذلك ابتداء من يوم غد الجمعة وإلى غاية يوم الاثنين المقبل. وأوضحت المديرية في نشرة إنذارية من المستوى البرتقالي أن عملات وأقاليم ميدلت وإفران والحوز وبولمان وصفرو وأزلال وخنيفرة وبني ملال وتازة وجرادة وتنغير وفيقيق ستعرف درجات حرارة دنيا تتراوح ما بين ناقص 7 وناقص 3 درجات، والعليا ما بين 7 و 14 درجة. وأضاف المصدر ذاته أن عمالات وأقاليم شفشاون والحسيمة ووجداء قاد وقرسيف وتوريرت ودريوش وتونات والحاجب وفاس ومولاي يعقوب والفقيه بن صالح وخريبقة وشيشاوة وقلعة السراغنة وورزازات وزاقورة والراشدية وطاطا وترودانت ستعرف درجة حرارة دنيا تتراوح ما بين ناقص 3 ودرجتين، والعليا ما بين 14 و 19 درجة. إذن أعزائي الكرام كان هذا وكل ما لدينا هذه الأثناء، لقد وصلنا لنهاية هذا الفيديو. بقية يوم ممتع، كونوا في الموعد وإلى اللقاء.